السلام عليكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيتمتنا غادي يستثنى السلام ربي في اليوم اللي يجازيكم بخير عن أن إلا قلت لي إسراف ومن واللي سخسرني من الله يجازيكم بخير. هانا ما نريد الديار واخا إلا ونزار واخا ربما ندوني هنوري على تنسخسر الماء خصنا نحافظو عليه، ما نخسروش الماء واخا نكونو في الواد، واخا نكون حدانا الواد، الماء ما نخسروش، ما نلوحو فيه الأزبال، ما نلوحو فيه ديك الزبالة وداكشي، راه داكشي ما مزيانش. راه الماء هو الحياة، إذا ما كانش الماء راه ما كاينش الحياة. راه حنا كنضيعو في الماء بزاف بزاف، كنضيعو في الماء. كاين اللي كيسيق وكيغسل وكيخوي العداد ديال الماء، راه داكشي ما مزيانش. الماء خصنا نحافظو عليه. راه كاين الباديات ما فيهمش الماء، غير حنا يكون عندنا الماء. راه كاينين شي بلايص ما عندهمش الماء، مازال كيتشكاو في الماء. الله يجازيكم بخير. هاد النعمة هادي ما نضيعوهاش، راه كنضيعو في الماء بزاف، بالخصوص الصيف وداكشي كيكون الضغط بزاف على المياه. راه كاينة عندنا غير هنا في الخميسة تعميرة، راه ما لقاو ما يشربو، ما عندهمش ما يشربو هنا خميسة تعميرة. راه كاينين بلايص ما فيهمش الماء، واخا كانت الشتا وكان داكشي، البلايص اللي فيهم العيون وداكشي راه عندهم الماء. هاد اللوطا هادا ما فيهش الماء، جهة بنفاع وجهة داكشي راه كاينين فيه الفوارن صافي، حيدو قلعو داكشي، حيدو الفوارن داكشي، ما بقاوش فيها الفوارن، حيدو داكشي حيت ما بقاش فيه الماء. راه هنا قليل فيه الماء. الله يجازيكم بخير، ما تخسروش الماء، ما تضيعوش في الماء. هذه نصيحة للناس جميعا، لا في المدن ولا في القرى، خصنا ما نضيعوش في الماء، فهي نعمة. السلام عليكم.